Hi بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الحالات وانتم تفرجوا فيه. المهم البنات، انا غادا في راس البحر. ايوا قلت نديكم معايا، شوفوا الاجواء، شوفوا تبارك الله الدنيا شحال عامرة. فهمتي؟ شوفوا معايا، شوفوا انا غادا بقرعة مناضة حيت هما سبقوني، شفتوا؟ انا عاد غادا عندهم. ناري كاميرا ما عرفت مالها، ما واضحاش. سيري كلشي كيخرج، الناس كتخرج وانا تسحاب ليا غير انا اللي ما تنخرج. شوفوا تبارك الله، شوفوا تبارك الله الدنيا شحال عامرة، راه ما يمكنش. خباركم اول مرة غادي نفطر في البحر، عرفتوا؟ راه فرحانة واحد الفرحة ما نعاودش لكم عليها. شوفوا انا غادا غير في الطابو بيجامه. شوفوا شوفوا ما يمكن، شوفوا على اجواء كي دايرة. كنتمنى الصوت يكون واضح. واو يا هو تيأذن، كيأذن البنات. عرفتوا فيا المود ديال العطش والماء محال واش جايبينه. الكاميرا ما عرفتش مالها ما واضحاش. بنات كمل معكم فيديو. عرفتوا شنو قبيلة؟ سمحوا لي ما كملتش معكم ال vlog، راه نسيت معودن عليا المغرب في الطريق، نسيت ما بارطاجيت معكم حتى شي حاجة، ولكن راه واحد الاجواء راه ما يمكنش. واول مرة غادي نفطر على برا والله. شوفوا الكبيده ديالي ناعسه مسكينه. عرفتوا منين جيت جاتني واحد الحداقه، مع اصلا ما جمعتش الدار اليوم لا والو، غادي ندوز الشطابه وحيدت فهادشي كامل، صبنتو طلعتو. اي دابا هادشي يا قلت علاش اللي ما نديرش معاكم فيديو وشوفوا على بنيتي انا ناعسه، بنيتي انا ناعسه، بنتي الحبيبة، بنتي الزين، يا اختي يا اختي على بنيتي، انا على بنيتي، انا على بنيتي، انا على بنيتي توحشاتني، وملي شافتني بقات تلعب وفرحانه بيا. يا اختي يا اختي على الكبيده، انا عندي الزين. اي لا ولا عطيتيني. ايوا صافي دابا نعاود لكم البنات القصة ديالتي كيفاش لقيتها، كيفاش لقيتها يا اختي. انا فرحانة من نهار جات وانا فرحانة. ايوا صافي البنات غادي نجمع هادشي. صراحة هاد الكلت هذا من البارح، شوف هذاك سميتو كرنفي، صراحة ما درتش حاجة. درت الدواء ديالي شربو دوايات دوايات شفتو. المهم جمعوا هاد الشيء عاد تلاقاو. شوفوا البنات هذا تا هو جاني cadeau، ولكن ما بارطاجيتوش معاكم. جابتو ليا صاحبتي بمناسبة العيد الميلاد، انا جبتو ليا ديك النهار، ولكن راني كيف قلت لكم كنت مريضه ما نوريتوش لكم. انا نحلو نوريه لكم. ايوا شكرا، تنشكرها من هاد المنبر، ردوا لها ساعة الخير يا ربي. المهم لو جات تفكراتني الله يجزاها بالخير. انا نوريه لكم. شفتوا معايا البنات، جابت لي سلسلة، شفتوا؟ شوف عرفاني تنبغي داكشي simple، فهمتوا؟ او تنبغي داكشي خفيف. والصراحة البنات انايا ما عنديش مع هادشي ديال الذهب، ما عنديش معاه صراحة الله. كنبغي البنات غير نقرا فقط. قولوا لي عزيز عليك. الفقر. المهم انا ما عنديش مع الصراحة الذهب وداكشي، ما عنديش معاه بالمره، وهاديك حياة الرفاهية حتى هي ما عنديش معاها. ها هي الكبيده ديالي، شوفوا الكبيده ديالي فين ما مشيتي كنتي ناعسه، فين ما مشيت جاية معايا، طلعت للسطح طلع معايا، هبط معايا، ومني ما كنكونش كتخشى في واحد القنت ما كتبانش. خاصها تشوف بابا تبان، تشوفني انا تبان، ماما تا هي، خوتي غا كتشوفهم وكتغبر، كتخشى تحت الصدادر، عارفه راسها ما عندهاش الوجه اللي تشوف فيهم ما عندهاش. عرفتي كيقول لها دابا عقلها، سبحان الله. المهم البنات انا دابا حيدت داكشي جمعته، ودابا غادي ندير هاد باي باي صافي، نشطب ونطلع عاوتاني نشر الحوايج اللي درت. ايوا هادشي اللي كاين، يلا ما تصبيوش. نتوما كاين الظلمة، هادوك الشي راه نشرتو. شوفوا قلت لكم فين ما مشيت تتبعني. دابا عاد نخرج هادو. بنات هادو تاهما درتهم ودرتها في 30 minutes 30. ايوا صافي دابا نشرو من بعد نتلاقاو. المهم البنات صح ما عنديش اضاءة زوينة، بلاتي نشوف ماما ندوزو معايا مسائي ليلي ليلي. دابا راه جوج، شوفوا الخرج كسلات. المهم هادشي اللي كاين، حبت معايا دانون واحد دقيقة صافي، نجعل البركة. تعشيت ودابا يا نمشي نتخشى بلاصتي. هاد الحمقى هادي شفتوها باغا غير ترقد، مبغات والو. نعاود لكم كيفاش لقيتها. دابا ديك النهار هذاك النهار فاش لقيتها، نهار 15 كان نص في رمضان. ما تخافيش ما تخافيش، مسكينه سمعت الموتور ولات عرفتو ولات كتخاف. دابا تتشوف خوتي تسمعهم تتخبى، ما عرفتش علاش، واش تشبهوا ليها شي حد ضربها ولا ما نعرف. اجي حبيبه ديالي اجي، ايوا قلت لكم اجي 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 باني المشاهدين راه توحشوك، وكانوا كيسولوا عليك، كانوا يسولوا عليك وكانوا يطلبوا باش ترجعي. اختي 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 على بنتي، انا بنتي فنه، انا بنتي زوينة. ايوا قلت لكم مشيت خرجت مشيت للمنال. المهم البنات قلت لكم كنت مشيت للمنال، وانا فاش كنمشي للمنال مولفه ملي كنكون راجعه كنشد طاكسي، وهذيك النهار ما رشقاتش ليا انني نشد طاكسي، قلت نتمشى. ومن الخير ملي تمشيت وقربت بحال هكذا للدار صافي، هذيك دزت من واحد الزنقة، منين دزت من تماكين وكانت معايا واحد الصديقة ديالي، وهذيك الصديقة ديالي معايا كانت شافت كلشي على عينيها، شافتني كنبقى نبكي فيما كنهضر معاها كاميرا كتبقى تشوفني كنبكي، وكنقول لها راني توحشت ريني، ما عرفتها واكله ما عرفتها ناعسه ما عرفتها شنو، كنبقى نبكي. ايوا انا بقيت فيها بزاف، وملي دخلنا بحال هكذا لديك الزنقة وهي تقول لي، وهي تشوف بحال هكذا في السما وهي تقول يا ربي نلقى ليها القطة ديالتها يا ربي بحال هكذا. وسبحان الله بحال الله استجب ليها الدعاء ديالها. صافي هذيك، وهي تقول لي، قالت لي غيتا واش هاد الزنقة هادي كتخرج؟ وانا نقول ليها. قلت لها راه كتخرج لل chantier. صافي هذيك قطعنا ال chantier وتمينا غاديين، وانا نقول لها شتي هاد الحومه هي فين مشات ليا القطة ديالي. صافي وهي تلفتات وراها وهي تشوف واحد الطوموبيل، وهي تقول لي شوفي ديك الطوموبيل. وملي شفت الطوموبيل انا غا عيطت على الله، قلت ريني، وهي تخرج عندي. وبحال كنت كنحلم، عرفتو ما صدقتش وحق الله العظيم. وبقيت عرفتي هزيتها وفرحتو وما نعاودش لكم، وهي بقات كدير مياو فرحانة ما قدها فرحه، وكتلحس فيا وتتعنق، عرفتو راه ما يمكنش. وهذيك البنت مسكينه كتقول لي اري نشدها، وانا تنقول لها لا، قلبت على البنت قلت لها لا ما تشديهاش. جاب لي الله بحال لا شداتها غتهرب ليا عاوتاني، وانا يلاه لقيتها. ايوا صافي فرحت واحد الفرحة وبقيت غادية. صافي جيت للدار وماما كانت في الزنقة، وكنعيط على مرة الزنقة، وماما وشوفي شنو لقيت، فرحه. ايوا هذا ما كان البنات. مهم حيت قلتوا لي عاودي لينا داكشي علاش عاودت لكم. ايوا الصراحة كنحبها بزاف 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 بزاف، راه ما تصوروش قداش كنبغيها. ربيت عليها الكبده، ياك ريني. ايوا معايا جالسة حدايا داكشي علاش. ايوا صافي، وتا هي راه كتحبني بقوة ما كتحبني، راه قلت لكم فين ما مشيت كتبعني، وفاش ما كنكونش كيكون طالع عليها الزعف. يلا المهم السلام عليكم، فيديو جاي ان شاء الله، باي.